صباح الخير البنات. اليوم ان شاء الله جوله غاديه تكون في اكسيون. غادي نوريكم اليوم الغيان اللي كيكونوا فيه هاد لي بو د فلور اي لا ديكو. كاينه الغوتور ديال هاد البو هذا ب 4,99€. الوغ طابي باري اون كوتون 3,99€. il fait 50 par 80 cm. كاينين بحال هكا، كاينين في الالوان. مغاديش نخرج كلشي. لي كوسان كاينه لو شو، كاينه هاد الكبارين هادو 9,95€. كوسان ليزا كما شفتو كاينين في الالوان. هاد البلو هذا زوين. كاينه هذا راهم كبارين هادو، عرفتش كيبانوا لكم. كاينه هاد لو موديل هذا اول مره نشوفو 2,85€. اوس دو كوسان انا فيه 43 في 43. هادو كاينين في الالوان. هاد الغوز هذا زوين هذا، وكاينه الكري والبلون كاسي زوينين هادو، فيهم لي باييت. حطيتهم في الارض باش تشوفوهم كي دايرين. فوتو ابور بايتي 2,62€. الوغ لي كادر توجور كاينه هذا ب 2,89€، يا اما بلو بور هكا ارجونتي او لا دوري. كاين هاد لو فاز هذا 9,95€ اللي عنده هاد لو سيبور في الدوري. كاينه هادي 4,99€. لونتيرن هكا في اللون الاسود، بقى غير في الاسود 7,95€. avec cadre 4,99€. alors là il y a des bougies parfumées sur socle en métal 2,95€. هكا عندهم الديتاي هذا في الدوري. alors chandelier avec cadre en bois et vert 2,95€. كاينه في لو نوار وفي لو بلون. ديروا فيه هكا شميعه من الداخل، المنظر ديالهم زوين. الموديل جديد هذا في لي لونتيرن كادر فيل 3,89€. كاينه في هاد لو فير هذا ولو نوار. الشكل ديالهم زويون. شفتوا ديروا فيهم الشميعه من الداخل وتحطوهم هكا في اون ايطاجير ولا فوق الطبيله ولا فوق اون كومود. هاد لو موديل هذا كاينه في هاد الدوغي وكاينه في اللون الاسود. حتى هو ديروا فيه الشميعه من الداخل. لانتيرن لوك انتيك اون ميتال 23 في 86 سنتيمتر 7,49€. هذا هو لو بري. دي بلاطو ديكو اون بوا سامبل هكا تحطوا فيهم اون ديكوراسيون، تحطوا فيهم لي بوجي لي بارفان دانتيريور 1,62€. كاينه هاد لي سوز اسيت 98 سنتيم. كاين ليوبار غادي يبان لكم هنايا. كاين بزاف ديال لي موديل هكا. لا بغيتو ديروا اون ديكوراسيون اتين. هاد الوريقات هادو اللي كانوا عجبوني 3,33€. كاينين دابا في المغازا. ديفوزور ليد بورطابل داير 6,49€. هنا فيه دي زويل بارفومي على فاني ولا لافندر. ميغوار 9,95€. ستيل اورينتال كتحمق وثقيله 37.5 56. كاينه غير في لارجونتي. ديكور جديد ب 3,98€ اون ميتال. كاينه غير في الدوغي هكا في ديكوراسيون موراي فوي. زوين الشكل ديالها. ايطاجير ميرال روند ا تيغوار 8,95€. هنايا فيها دو تيغوار كبيره البنات. عاش كتبان لكم. بلاطو اون بوا، كاين بوا عادي وكاينه في الابيض 3,79€. وهادو 3,99€. كاينه الكبير ديالو ها هو 4,95€. هاد لو سوكل ديال الفاز داير 1,99€. كتحطوا الفاز هنايا ديروا فيه حتى المجمر. الناس اللي عندهم المجمر كنت شفت واحد الفيديو
غوتور ديال هاد لي فيغ اللي عندهم البور في الدوغي. كاين الحجم الكبير وكاين احجام اخرى. 3 € و29. وهادو 2 € و99. دي فلوت نورمالمون ديال الشامبان اللي تقدروا ديروا فيهم الماء ولا العصير ولا المناضه اللي بغيتو. كاين هاد لا كوليكسيون هادي طاس كبيره ب 1,42 €. هادي 99 سنتيم. هادو 82. وزلايف 1,59 واللي حداه دي بتيت كوبيل 1,56 €. كاينين حتى هاد لي طاس هادو فوق ديال هاد لي زيطاجير هادو صغيورين 1,99 € في البيض. ديك هاد لي بتيت كوبيل 1,59 € لي دو. دي كوبيل ريكتانغولير كاينه في البيض وفي الكحل 99 سنتيم. ايطاجير ترانسبارونت هكا الحليوات ديال العيد 3,99 €. وكاينه هادي في الابيض 4,19 €. عجبتني هادي اكثر من هادي عندي الموديل صغيور مي هادي جات حلوه بوغ شونجي. سيت داميزغول 4,98 € فيه 13 بياس. عندهم هاد لي بتيت كويير اون بومبو. هاد لي سيت دو طابل بايتي هادو كيعجبوني انا. عندي في الكحل 2,99 € الوحيده. جابوا الوان جديده بحال هاد الزرق هاد البلو هذا اللي راه طوندونس. وهادو خلاص هاد الالوان راه كانوا ديجا زوينين الصراحه. وكاين هاد الموديل هذا 89 سنتيم سامبل حتى هو فيه الالوان يبانوا لكم. هاد الزرق هذا الموف. وكاينين هادو اللي عندهم هاد شنيشنات من الجناب هادو 1,29 €. هادو 2,99 € وهادو 89. هاد لي سيت دو طابل اسبي كوير 1,29 €. حتى هادو كاينين في الالوان وتقدروا تخدموهم على جوج ديال الجهات. ما كاينش غير الغوز. كاين هاد لو موديل اسبي كوير اوسي ولكن هكا مستطيل. كاين غير هاد اللون. سيت سيربيليير د لا مارك فيليدا 9,99 €. الشكل ديالهم والميلونجور 1,99 €. هكا فيه 3 اون بلاستيك. دي باني رونجمون لوك كوير 2,82 €. عندهم هاد اليدين هادو هكا في المارون في الاسود. الشكل ديالهم لي بواط دو رونجمون اكسيون. كاينين هادو لي موان شير 1,79 €. هذا الموديل هذا وهذا 1,19 €. الوغ جابوا دي طابي دو كويزين فيهم 50 في 120 5,95 €. كاينه بزاف ديال الشكيلات. انا عندي بحال هادي. كاينه هاد البلو هادي. كاينه هاد الموديل هذا. دايرين الفوطات ديال البحر 9,98 €. ديفيرون موديل 100 في 180. كاينه هاد لا كولور هادي. كاينه دي سيرفييت دو بلاج امبريمي 6,79 €. فيهم لي موديل كما كتشوفوا. فيهم الالوان. كاينه في هاد الغوج هذا اون ميكرو فيبر. شامبوان انتي فريزوتي فيه 1000 ml. جو بونس داير 2,44 ولا 1,96 €. 1,49 €. وكاينه بور شوفو كولوري. وهذا لابخي شامبو سيروم ديال الشعر بزيت ارغان 2,19 €. كاينه هاد لي طابل بليونط ب 14,95 €. هاد لي بوتيت بواط دو رونجمون ديال الوليدات الصغار هادي 2,49 €. حتى الالوان ديالهم زوينين. هادي 3,49 €. وهاد الغوز هادي البنيته 4,99 €. هادي ما فيها هكا دي بتي بوا هكا دي بتي كور بلوتو زوينين الصراحه. هادو هما اللي بقاو. اباجور كاينه ديفيرون كولور. هادو ب 1,99 €. هادو 3,99 €. كاينه هاد الموديل الصغير 1,99 €. عندي نفس هاد
البيي د لامب كيجيو هكا. ما عرفتش واش ناخذ الكري ولا هذا اللون هذا، والله ما عرفت. لي كوسان كاين هذا الموديل هذا حتى هو في الالوان 3 €99. كاينين هادو في الابيض ديفيرون موتيف 2,95 €. وكاين هذا 1,99 €. اوس دو كوسان 45. وكاين هذا الموديل. المهم كاينه لو شوا. كاينه هاد لو بتي صالون جاردان 4 بياس كما كتشوفوا داير 1,99 €. زوين هكا اللي عنده شي جاردان. هما البنات اون جينيرال ما كانت شي حاجه جديده باقي ما حطوا والو، حيت اليوم الديبي ديال لا سيمين يمكن باقي ما جاوهمش لي زاريفاج. مي عرفتو انا كنصور لكم وكنسمع القران، شي حد داير القران في التليفون واش ما سمعوش ولا ناسيه ولا ما نعرف شنو. فرانشمون بشكال جاتني. المهم نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش الا كيعجبوكم بحال هاد لي فيديو دعموني بلي لايك ديالكم ولي بارطاج، والى الفيديو القادم ان شاء الله.